السلام عليكم ورحمة الله. examen de passage ديال comptabilité générale 2018 variant 1. Dans la société Thales Maroc SA vous communique les informations suivantes au 1er janvier 2018. Il vous propose de tenir sa comptabilité. Compte commercial مليون 200,000. Mobilier de bureau 250,000. Emprunt auprès de la banque 80% du fonds commercial. Remboursé sur 5 ans. Marchandises 50,000 درهم. Matériel informatique 250,000 درهم. Total du passif 3,500,000. Matériel de transport à déterminer. Des espèces en banque التجارة وفا بنك 600,000. Des espèces en caisse 300,000 درهم. Dette sur acquisition des immobilisations 120,000 درهم. Maintenant, au cours du mois de janvier 2018, l'entreprise a effectué les opérations suivantes. Dans le cadre du journal, comme chez les questions. Première question, traiter le bilan d'ouverture de cette société. Donc, on dira le bilan de la société. Donc, كما كتشوفوا هذا هو البيلون اللي عندنا. دونك خصنا حنا نلقاو امبران ونلقاو المونطو ديال الماتيريال دو ترونسبور والمونطو ديال البنك. هنا عطاونا التوتال ديال باسيف هو 3,500,000. دونك حطينا 3,500,000 في الباسيف، وحطينا هنا لي اوبيراسيون ديال اكتيف. دونك 3,500,000 ديال الباسيف راه هي اللي ديال الاكتيف 3,500,000. في المعطيات ما عطاوناش الماتيريال دو ترونسبور، قالك ديتيرميني. دونك شنو كنديرو؟ كنشدو 3,500,000 كنقسمو منها كاع هاد لوبيراسيون ديال فونت كوميرسيال موبيلي دو بيرو ماتيريال انفورماتيك مارشانديز بونكي. دونك كنقصو هداك لي مونطو كاملين كنلقاو المونطو ديال ترونسبور. دونك لي ترونسبور عندنا دابا امبران. قالك الامبران 80% من الفوند كوميرسيال. دونك كنحطو هنايا الامبران قالك 80% من الفوند كوميرسيال. دونك هاد 1,200,000 غنضربوها 80% غتعطينا 960,000. غادي يبقى لنا الكابيتال. دونك اش نديرو الكابيتال؟ غادي نشدو التوتال هذا غنقصو منو دي سور اكيزيسيون ونقصو منو الامبران غادي يبقى لنا الكابيتال. دونك هذا هو البيلون. دابا ندوزو كيسيون جوج. enregistrer les opérations au journal de la société. دونك اول حاجه كنديرو قلنا في الجورنال هي كنطراسيو البيلون. كما كتشوف كنديرو هنايا الاكتيف دي بي والباسيف في الكريدي. كنحطو المونطو في دي بي والمونطو في الكريدي النيميرو د الكونط ديالو. دابا ندوزو لاول اوبيراسيون عندنا achat دي امبريمون. دونك شرينا واحد الامبريمون هادي كتسمى ماتريال انفورماتيك شريناها ب11,000 درهم. دونك 2000 درهم باغ شيك. خلصنا باغ بونك 2000 درهم اي لو غيست دون 18 موا. دونك هاد 18 موا راه اكبر من هاد. دونك كنديرو كونط ديال فورنيسور دي موبيليزاسيون. دونك اول اوبيراسيون عندنا ماتيريال انفورماتيك كنحطو له 11,000. كنحطو بونك 2000 درهم اي لو غيست اكريدي دون 18 الموا. دونك كنديرو 11,000 ناقص 2000 كتعطينا 9,000. دونك هادي هي اوبيراسيون الاولى. دوزو الاوبيراسيون سويفون. عندنا ريغلي 12,000 درهم دو فري كونستيتيسيون دو لا سوسيتي باغ شيك بونكير. دونك خلصنا واحد الفري كونستيتيسيون باغ شيك بونكير.
كاش كنديرو فخي كونستيتيسيون كاينة في كلاس جوج. باش خلصنا باغ شيك يعني البنك، كنحطو مونطو في دي بي و مونطو في الكريدي. دوزو 6 جونفي، فون دو 340,000 درهم دو مارشانديز او كليون فقيري، بايابل 100,000 درهم اون اسبريس، 50% دو غيست باغ شيك. دونك ردو البال لهادي، دابا بعنا واحد السلعة 340,000 درهم، خلص لينا 100,000 درهم باغ كيس، وداك الشي اللي بقى خلص لنا غير النص باغ بنك. يعني شنو كنديرو مثلا فون مارشانديز غادي تكون في الكريدي هادي معروفة 340,000، خلصنا باغ كيس 100,000. 100,000 قالك داكشي اللي بقى النص ديالو خلصناه باغ بنك، يعني 340 ناقص 100,000 كتساوي 240,000. 240,000 كنضربها في 50% كتعطينا 120,000. دونك خلصنا باغ شيك 100,000 باغ بنك 120,000، ولا جمعناهم بجوج غادي نلقاو 220,000. دونك مازال غادي خصنا الفلوس، دونك كيبقاو عند الكليون. دونك مبقاش عند الكليون 120,000. دونك واخا ما مكتوبالناش الاوبيراسيون ولكن راه كنحطوها، لحقاش كنقولو الديبي كيساوي الكريدي. هنا عندنا 340,000 وهنا ملي كنحطوها الجوج كنلقاو 220,000. دونك داكشي اللي بقى غادي يبقى عند الكليون 120,000 درهم. دابا ندوزو لأوبيراسيون صويفون. عندنا 9 جونفي بيي اون اسبيس اون اموند فيسكال دو 4,500 درهم. دونك خلصنا واحد الاموند فيسكال باغ كيس، دونك غتكون اموند فيسكال ديبي بيناليتي اموند فيسكال او بينال في الديبي الى كيس في الكريدي 4,500 4,500. دابا ندوزو لأوبيراسيون سويفون. بيي 120,000 درهم باغ شيك en espèces معني 1000 درهم et le reste sera à crédit, soit 140 pour l'achat de marchandises à مستر أدا. دوك هنا خلصنا 120,000 درهم باغ بون، باغ كيس خلصنا 80,000 et le reste à crédit 140,000 درهم. هادشي كاملو pour l'achat de marchandises à مستر أدا، يعني هاد لي مونطو كاملين باش نشريو هاد لاشا دو مارشانديز. دونك شنو كنديرو؟ عندنا اشا دو مارشانديز كنديروها في الديبي، كنحطو البنك في الكريدي 120,000، كنحطو لاكيس في الكريدي 80,000 اي لو غيست اكريدي يعني الفورنيسور نحطو 140,000 درهم. دونك بشحال شرينا هاد السلعة كاملة؟ دونك كنجمعو هاد لي مونطو تعطينا 340,000 درهم. دونك هاديك هي باش شرينا مارشانديز. ندوزو لأوبيراسيون سويفون. achat de 200 actions à 450 درهم limité dans le but de participer à la gestion de la société أما. شرينا واحد 200 أكسيون ب 450 درهم لونيتي dans le but de participer. دونك هاد participer هادي دونك غادي تدخل في كلاس جوج سميتها تيتر دو بارتيسيباسيون، حيت عندنا جوج ديال لي كونط ديال اكسيون. عندنا اكسيون في كلاس 3 35 01، هذا كنسميو اكسيون ليبيري. كما كتشوفو كيتسمى اكسيون بارتي ليبيري، واللي في كلاس جوج كنسميو تيتر او بارتيسيباسيون. ها هي تيتر دو بارتيسيباسيون. دونك هاد الاكسيون كيتسمى اوتر تيتر. دونك اش كنديرو ديك 200 اكسيون كنضربوها في 450 درهم. دونك باش خلصناها باغ شيك. دونك 13 واحد كنديرو تيتر دو بارتيسيباسيون 200 مضروبة في 450 كتعطينا 90,000. باش خلصناها باغ بنك، يعني بنك في الكريدي 90,000. ندوزو لأوبيراسيون سويفون.
reçu du client فقيري une avance de 150,000 درهم باغ شيك. دونك هنايا وصلنا من عند الكليان واحد الافونس كتعني تسبيق، يعني عطانا واحد التسبيق ديالاش 150 درهم، 150,000 درهم باغ شيك. دونك هنايا واحد الكون ديال الافونس كاين في بلون كونطابل اللي كاين في كلاس 4. كلاس 4 ها هي كليون افونس اي اكونت غوسي سير كوموند اونكو. عطانا واحد التسبيق على واحد السلعة مازال ما تقداش. دونك كنديرو بونك دي بي او كلاس 44 21 في الكريدي. ها هي 15 واحد بونك دي بي او كليون افونس اي اكونت في الكريدي. دونك حيت هنا عطانا واحد التسبيق، وإلا حنا عطينا الفورنيسور التسبيق دونك راه كنديرو الفورنيسور في الدي بي. هاد الكونط هذا 3411 في الكريدي فورنيسور افونس اي اكونت فيرسي سير كوموند ديكسبلوطاسيون. دونك هذا تيكون في الكريدي وفورنيسور في الدي بي. هادشي ملي كنعطيو حنا التسبيق للفورنيسور. دوزيام اوبيراسيون سويفون عندنا بيي اون اسيرونس فيهيكول، خلصنا واحد الاسيرونس ديال الطوموبيل د 9000 درهم باغ شيك. اي انسيرسيون دون اون ريفي تكنيك 3200 درهم اون اسبيس. دونك هاد انسيرسيون راه كاينه بلون كونطابل. اسيرونس فيهيكول راه بحال كنقولو بريم داسيرونس، يعني شنو غادي نديرو 18 واحد بريم داسيرونس خلصناها ب 9000 درهم باغ بونك. ها هي بريم داسيرونس في الدي بي بونك في الكريدي. في لا ميم دات خلصنا دوكيومونطاسيون تكنيك في الدي بي وكيس في الكريدي. دوزيام اوبيراسيون سويفون عندنا غوسي دو لا بونك افي دو دي بي. ملي كتسمعو غوسي افي دو دي بي كيعني بلي البنك غادي تكون في الكريدي، ولا كتبولكم افي دو كريدي غادي تكون البنك في الدي بي. دونك هنا عندنا في الدي بي افي دو دي بي غتكون بنك في الكريدي كونسيرنو لو رومبورسمون دو لومبخان 85,000 درهم دونت 40,000 درهم دانتيغي. دونك خلصنا واحد الدين ديال لومبخان اللي هو 85,000 درهم، ولكن ديك 85,000 درهم راه داخله فيها 40,000 درهم ديال الانتيغي. دونك راه عندنا الأومبخان بوحدو والانتيغي دومبخان بوحدو. دونك كتعني بلي غادي نحيدو 40,000 درهم ديال الانتيغي، غادي تبقى 45,000 درهم ديال الأومبخان. هاد الجوج غادي يكونو في الدي بي، والبنك غتكون في الكريدي المونطو ديالها 85,000. 19 واحد emprunt auprès des établissements de crédit emprunt ها هي 45,000 درهم. intérêt دي emprunt aidé 40,000 درهم. ها هي بنك دارو عندنا في الكريدي 85,000. يعني ملي كتكون افي دو دي بي راه البنك كتكون ديما في الكريدي، الا كانت افي دو كريدي غتكون البنك في الدي بي، ديما العكس. دوزو اوبيراسيون سويفون envoyer des espèces au fournisseur Adam pour le règlement de 50% de sa dette et 1200 درهم en espèces pour le paiement de la taxe urbaine. دونك غنرجعو للأوبيراسيون ديال فورنيسور آدم، غادي نخلصولو غير 50% من داك لاديت ديالو باغ كيس، غادي نخلصو لي تاكس urbain ب 1200 درهم باغ كيس. دوكا نرجعو اوبيراسيون ديال فورنيسور ادم 12 واحد بيه 120,000 درهم باغ شيك.
دونك حنا نرجعو كاع غير للجورنال ونشوفو باش تسهل علينا. دونك 12 واحد، ها هي 12 واحد. فورنيسور ادم كيسالنا 140,000 درهم. دابا خلصنا له غير النص، يعني غادي يكون الفورنيسور في الديبي 140,000 درهم مضروبة في 50% هي 70,000 درهم. دونك فورنيسور ادم 70,000 درهم وخلصنا باكيس 70,000 درهم في الكريدي. في لا ميم دات خلصنا تاكس اوربان 1200 درهم، 1200 درهم في الكريدي باكيس. دونك دوزو اوبيراسيون سويفون. payer un chèque de 12,000 dirhams pour le paiement de l'électricité et 4,900 dirhams pour le téléphone. chèque numéro 923. دونك خلصنا باغ بونك 12,000 درهم ديال الضو و 4,900 درهم ديال الفخي دو تيليفون. دونك نديرها سهلة. دونك اشا دو فورنيتور نو ستوكابل 12,000 درهم. دونك هادي هي لي داخل فيها الماء و الضو. باش خلصنا باغ بونك 12,000 درهم وخلصنا كذلك فخي بوستو فخي دو تيليفون تيليكوم. دونك راه ممكن نزيدو هنايا واحد الرقم اللي متعلق بالفخي تيليفون اللي هو هذا. كتزيدو واحد الرقم اللي هو مثلا 5 هنايا. دونك هما تيهزو غير 4 د الرقومة، ممكن تهز 5 د الرقومة راه صحيحة. هاهي فخي دو تيليفون. دونك كنديرو 4,900 في الديبي و 4,900 في الكريدي. خلصناها باغ بونك. دابا ندوزو لأوبيراسيون سويفون. عندنا reçu de la banque un avis de crédit. دونك هادي avis de crédit. دونك ملي كنشوفو هادي كنعرفو بلي غادي نديرو البنك في الديبي. نيميرو 3250 50,000 درهم pour les intérêts d'un compte bloqué. دونك كنا غادي نديرو البنك في الديبي ونديرو انتيغي في الكريدي. دونك سدينا واحد الكونت ديالنا. دونك 28 واحد. هاهي بنك في الديبي انتيغي اي برودوي اسيميلي في الكريدي افي دو كريدي. عندنا اوبيراسيون سويفون. ندوزو اوبيراسيون سويفون. عندنا retour du client فقيري 30,000 درهم. لو مارشانديز نو كونفورم على كومون افواغ نوميرو. دونك واحد الكليون داك الكليون فقيري ردنا واحد السلعة 30,000 درهم. دونك ما عجباتوش ديك السلعة وردها لنا. دونك شنو كنديرو فوند مارشانديز في الديبي و الكليون وفي الكريدي. هنا راه في الكورجي ديال الباساج راه عندهم واحد الخطأ. راه ملي كتكون عندنا افواغ دوك راه الاوبيراسيون كتقلب. دوك هاد فوند مارشانديز غادي تولي في الديبي و الكليون غتولي في الكريدي. ونيميرو د الكونط غادي ديرو 34 21 واحد في الكريدي وهادي 71 11 غنديروها في الديبي. دونك هادو راه خاطئين في الباساج. دونك هذا راه الكوريجي ديال الباساج. دابا ندوزو اوبيراسيون 30 واحد. عندنا بيمون دي سالير بوغ 80,000 درهم الى سي ان اس 16,000 درهم اون اسبيس. دونك هادي راه واضحة. خلصنا لي سالاري. رومونيراسيون دو بيرسونيل 80,000 درهم وشارج سوسيال 16,000 درهم. خلصناهم باغ كيس بجوج. دونك كنجمعو التوتال ديالهم عندنا 96,000 درهم. دونك هذا هو الجورنال. دونك الخطأ الوحيد اللي عندهم في الباساج هو هاد الافواغ هادي. دونك راه ملي كيردنا الكليون السلعة هاكا تولي فوند مارشانديز في الديبي. دوزو كيسيون 3. sachant que 31 واحد لو ستوك دو
دو مارشانديز سيلي ب120,000 درهم. بريزونتي ليكريتور نيسيسير. دونك كنديرو 31 واحد. اول حاجه كنمشيو نشوفو ستوك انيتيال ديال المارشانديز باش كنديرو الانيولاسيون. غادي نلقاوها في البيلون. دونك عندنا هنا مارشانديز 50,000. دونك هاد 50,000 كنديرو الانيولاسيون. دونك كنديرو هنا فارياسيون دي ستوك دو مارشانديز 50,000 و مارشانديز في الكريدي 50,000. دونك راه كانت في الديبي ودابا رديناها في الكريدي، هاديك الانيولاسيون. دابا في ستوك فينال كنديرو مارشانديز في الديبي فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز في الكريدي. دونك هادي هي ليكريتور ديالها. دونك هذا هو الباساج ديال 2018 فاريون واحد ديال الكونطابيليتي جينيرال.